سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين. اليوم ان شاء الله جيت غندير معكم واحد الفيديو اللي كاين رائع رائع. غادي يجي هذا الفيديو. غنوريكم فريخات ديالي ملي غادي نعطيهم يدوشوا، وهانتوما معايا غادي تشوفوا فريخاتي. انا نجيب لهم الدوش ديالهم. هانتوما تفرجوا العومان كي غادي يديروا لي، غيبداو يضربوا على الدوش. هانتوما شوفوا لي الدوش كي غادي يديروا ليه. هانتوما الشميشه، هانتوما نعطوكم الكاميرا باش تشوفوهم غيدوشوا.
عرفتي البنات والله ما كذب عليكم، ولا كيحماقوا على شنو الماء، كنحط لهم الماء كيحماقوا عليه ما كيخرجوش منه. مازال لي مره شويه، راه ما عاموش بزاف كيما مالفين. اختي كيبقاو يدخلوا لهداك البانيو، كيبقاو يعوموا يعوموا وكيبقاو يتضاربوا باش مضاربين على العومان. تي واحد المنيضر فيهم غزال والله القسم، سبحان الله العظيم. هاد الفريخات بحال مقابله مع البحر، فهمت؟ راه يخرجوا ويعاودوا يرجعوا يهبطوا اليوم. انا غنحاول يخرج من هذاك، نزيدوا الماء مبقاش عنده. انا غنزيدوا الماء. نتوما غاديين يهبطوا عاوتاني يعوموا. سبحان الله العظيم، وعزيز عليهم الشمس. دابا انا ملي كنخرجهم من التشميشه بحال هكا كيعجبهم الجو، وفي نفس الوقت ملي كيعوموا كيبقاو كيتشمشوا كينشفوا. هنا عندي جوج، كتغطيح ليا الكاميرا. هنا عندي جوج ديال الفريخات، هنا كاين النتوه وكاين الذكر، وهنا تاني نفس المشكل، كاين النتوه وكاين الذكر. كانت حتى بيضات هذه، ولكن ما عرفتش كيفاش صراحه. كنا في الدار لتحت، وفاش طلعتهم هنا الفوق ما بقاش جلسات على داك البيض. ايوا صافي ما بقاش جلسات عليه، صافي هو يخسر. هذا حيدته رميته. ثاني مره دابا هذه كتقرق، ولكن ما كتخرجش. عرفت كيفاش صراحه ما عنديش درايه بها، كيفاش تقرق، وخاصه كيفاش العنايه، كيفاش على حساب باش يولي البيض يفقس ويخرج فريخات. ما عرفتش ليه، ولو كندخل الانترنت وكنقلب ما عرفتش كيفاش. نتمنى ان شاء الله لا قرقات شي وحده عاد غنرد معاه البال مزيان، ونمشي نسول واحد السيد عنده الفراخ باش يوريني كيفاش اشنو نعطيهم، واش ما نبقاش نحيدها من البلاصه. انا حيت كنهزهم صراحه، كنحولها بها باش ينضت من فوق البيض ديالها. هذيك راه كتحمق على الماء، هذه راه هي خرجات ورجعات عاوتاني تدوش وكتولي ترعد، وكنصيب ما تطلعش من الماء. سبحان الله.